وكريم، عرفتي يا صاحبي، النتائج راه قربوا يبانوا وراه غنحصلوا حصله 5 5، وانت راك عارف حنا راه مخسرينها في كلشي. وياه يا صاحبي، اسكت، راني عرفتي شحال وانا كنفكر ليها. ودابا شنو غنديروا يا صاحبي؟ شوف، عندي لك واحد ال plan يقدر يفكنا من هاد الوحله هادي. غادي نشدو النتائج وغادي نزوروهم، ولكن حنا ما غاديش نوريوهم ليهم حتى الا هما طلبوهم لينا. ديك الساعة ما عندنا ما نديرو. ما طلبوهمش لينا، ما شفتيني ما شفتك. واحسن حاجة لوقيته اللي غيبانوا النتائج نغبروا واحد شويه، مابقاوش نبانوا في الدار حدا موالين الدار. ودي يا صاحبي، الافكار ديالك انت ديما لارو. با حنا مكفسينها وباغي تزيد تكفس علينا. وانت صاحبي، الا عندك شي حل قولوا لنا نفكوها من عندك انت نيت. اودي خلاها الله وصافي. واسمع صاحبي، ما تخافش، وراه ما عندنا حتى شي حل اخر. صاحبي اطلق. كريم، سمعت النتائج بانو. اه يا ناري. اشنو قلتي؟ واقيلا ما فراسيش. طير دابا جيب النتيجة ديالك ورجع، انا كنتسناك. من بعد 3 ديال الساعات وكريم كيدور بديك النتيجة المزورة في جيبو، كيحاول يتلف الوقت باش باه ينسى، ولكن باه ما نساش. ومني شافو ما تحركش من بلاصتو رجع عنده وقال لي ليها ليها وعطاه النتيجة. هاك. راه نشوفوا هاد النتائج اللي من شحال هادي وحنا كنتسناوهم. اش هو هاد الشيء؟ تبارك الله، 17، وجايب بالاسلاميات بوحدها 19 ونص. كنت غنجيب 20، غير نسيت ما سطرتش الورقة. معليش، ماشي مهم، جبتي نقطة مزيانه، تبارك الله عليك. ايوا دابا تقدر تطلب وتشرط داكشي اللي بغيتي، انا معاك. بغيت ايفون 14. ومالو، ما يغلاش على ولدي. شحال داير كاع هاد الايفون؟ مليون ونص. مليون ونص ولدي بزاف، مليون ونص راه بيها تزوجت ومازال شاط ليا باش دوزنا شهر العسل عند خالتك في العروبية. لا ولدي بزاف، جهدي ندور معاك بواحد 500 درهم ومازال راني بركت على نفسي فيها. ولكن بلاتي نشوفوا الرتبة ديالك في القسم، واش هي بوحدك اللي جبتيها 19 ولا شاركتيها مع صحابك؟ لا بلاش، راه باين. كيفاش؟ شفتك هنا الرتبة ديالك 43. راه حنا في الترتيب كيحسبوا من اللور. على شحال نتوما في القسم؟ 44. غندخلو حنا المسار كاع ونشوفو. راه ما يخدم ليكش ال système، ديما طايح. نشوفو. 55، 36، 52، 4. اش هو هادشي؟ اش تما؟ هادي النتيجة ديال واحد اخر، كتفلى عليا ولا؟ وراه الغلط كيوقع. غتقول لي الرقم ديالك ولا اليوم تبات معلق. 66، 33، 44، 88. اش هو هادشي؟ 5 على 20؟ خوك الصغير كيقرا في الابتدائي وجاب 8. ابا غيكونوا يغلطوا. وشنو هادشي؟ 0.75 في الاسلاميات؟ ساكن معايا واحد من كفار قريش في الدار. اشنو انت؟ ديالاش هاد 0.75؟ هادي كلها حيت ما سطرتيش الورقة ولا؟ لا، هذيك حيت سطرت الورقة، ما بغيتش نحطها لهم خاوية. لا، كون حطيتيها خاوية احسن. المداد اللي سطرتي به الورقة غلا من ديك 0.75، وكون غير خرجتي وقلتي له يقيدك غايب وما تجيب الصفر. فاصلة 75. وشنو جوج في العربية؟ كابر في هولندا لطاسيلتك. الاستاذة شاده معايا العكس ابا. على مالك انت ربيبها ولا؟ وانت الاخر عباد الله، انت الاخر. لا با، انا 43، باقي واحد ورايا. علم الله شكون هاد الكاسول تا هو. كريم، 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 هو هذا اللي كيعيط ابا. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الفيديوهات الجديدة.